السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين؟ على بالنا بلي توحشتوني متابعينا من داخل الجزائر وخارج الجزائر. حبيبنا قلع الدرسه في الجزائر قبل ما يمشي لفرنسا، راه خايف لا تبقى غالية تما، راكم فاهمين. نبداو على بركة الله. عندنا بيجامات منا هادو 100 ثلاثة، هادو les couleurs هادو منا هادو 220 mille كيما عودناكم، هادو فيهم من M 2 XL. Les modèles هادي وهادي وهادي صح، هادو زوج 290، هادو منا حتى لهيه 270 الف كيما عودناكم. قال لك واحد شرا كاشه تاع النمر يا خويا، قال لك الكاشه تاع النمر، الكاشه توزن 10 كيلو والنمر يوزن 20 كيلو. واه النمر ثقيل على الكاشه. زيد هادو منا شحال اخويا؟ couverture كيما يقولوا 220، 220 هادو خويا، 220 عزيزي المواطن. منايا هكا هادو 150 mille. عندك هذا خمس موديلات، هادو 150 mille عزيزي المواطن. هذه 150 الف حتى هي، وهذه تتبدل السومه منا حتى لهي عزيزي المواطن. هذه 200 الف وهادو 220. ها ايوا 200 تاع الفاندي، حسبني الافاله انا الفاندي. هادو 220 mille. عندنا موديل خشين هكا، صور لهم يشوفوا. لا جيب من هذا بيجاما تاع الغزالة هذه امينه، هذه 3 pièces دارت 340. 320. 320 الف. انا نزيد يا خويا، من المفروض اني نقص السوم، صح انا نزيد 320 الف، حاجة شابه. ال manteau هذا يا خويا دي معاك واحد لفرنسا باش ما تبردش خويا بلايلي. هذيك كي دايرة بلايلي هذا وحامي وكاع بريك، ضرب واحد ما تبردش. 190 الف والحزامه gratuite من عندنا الحزامه. خويا نبداو على بركة الله من نهار لك هذا الموديل هذا. شو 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 الاناقة كي دايرة، شو صور لهم الديسه منا وروح طالع، ما ديرش كيما هذاك السيد. هادو خويا 400 20 mille، 420. هذيك ال 20 mille علاش راك تزيدها يا خويا؟ هي اللي فيها الحكمة. 20 mille راها الحكمة في ال 20 mille. 420 mille موديلات شابين. البضاعة عندنا les ensembles منا هادو 160 الف، هادو خفاف. هادو عندنا هادو منا هادو حاجة غليظة وكاع، وفيهم les cotes طويلة وكاع. هادو 180. هادو 180 الف عزيزي المواطن. هادو 120. وهادو منا تاع les strass هكا هادو 120. ادي معاك لفرنسا عاود البيعة بلال. ايوا خوتنا وحبابنا الفيرساتشي عاود اللي ما هضرناش عليها. الفيرساتشي هادي يا خويا مرحبا بكم عندنا. ها هادي شحال دارت اخويا؟ 220. 220. شو كي دايرة 220 اخويا. هادي في باري ولا الناس توصل 40 اورو. Les modèles كاين، les couleurs كاين. الشركة الذي لا تاكل مال المسكين، قال لك اسوء اكله.